بالدم. ما عرفت شنو اللي قطعني داخل مي ضربت واحد الموجه كبيره. نو توش با سام. جو سي با ايماجين ديري شي ميكرو بامورات. Regarde comment il est bleu, regarde. Je peux pas le toucher en plus. Le pire, elle était sérieuse quand elle disait il y a un poisson qui me mange. Elle y croyait vraiment, je crois. في الاخر t'as trompé encore. Non mais c'est grave. اهلا وسهلا الغزيولات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صباح الخير. كيف صباحكم؟ مزيانين بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نو هاد السيدات تحمل الهضره. المهم كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير البنات. اليوم جيت معكم فيديو جديده، غادي نمشيو للبحر ان شاء الله. غادي نمشيو اونفال سانتا مونيكا. غنمشيو لسانتا مونيكا. انا ما كنعرفهاش الصراحه، عمر زعما ما كنتش كنشوفها بزاف كيف مولفه نشوف دابا هادشي اللي كنديرو. سينو بالنسبه لسانتا مونيكا كنعرف حاجه وحده عليها، هي ان كاين فيها دي جو دي زاكتيفيتي دي تروك بحال هكا، فهمتوا؟ يعني تقدري ديريهم واخا انت في لابلاج كتخرجي كتلعبيهم هكا بحال الفيريه ولا الملاهي كنقولوا لها حنايا. فوالا البنات، المهم هادشي اللي كاين. وغادي نشوفوا البحر، ومعروف البحر ديال لوس انجلوس زويون. غادي نمشيو نشوفوا اول مره نتبحروا هنايا من نهار رحنا هنايا، اول مره نتبحروا. قلت نديكم معايا، ولكن حاجه وحده لو بلوس بغيت نقولها لكم بالنسبه للبنات اللي شراو لاسبيغاتور. غادي يشرح لكم مراد حسن مني، يعني عارف السميه نتاع ديك اللعيبه. بالنسبه للناس اللي كومونداو لاسبيغاتور من جهتي انا، داك لاسبيغاتور اللي عندي في الدار هذه ما تفتش اليوم صافي. جيسبر تسكت دابا. المهم ما علينا، قلت لكم ديك لاسبيغاتور اللي وريت لكم اللي درت معاهم انا كولابوراسيون مع ديك الناس اللي كيبيعوه، وقلت لكم حقا باللي فيه يعني ريدكسيون دو 20%. De 20, non pas 20%, 20 €. كاين الصداع ديال برا. المهم زادوا واحد الريدكسيون، زادوا لي واحد الريدكسيون ليكم الا بغيتو تشريوه ناقص 20 دولار. المهم ناقص 20 € عاد دو بلوس الا بغيتو تشريوه من داو جديد. المهم لا فيديو راه هي تما، غادي نحطها لكم في صندوق الوصف. والاسبيغاتور راه تما كيف شرحت لكم. Je vais expliquer parce que tu Oui, c'est mieux parce que pour ceux qui ont commandé ou qui vont le commander tout de suite, vous envoyez un mail à Hanan, donc il y a l'adresse mail dans la barre d'infos. Vous envoyez votre numéro de commande sur AliExpress. Le numéro de la commande, vous l'envoyez, et parmi vous, il y a 2 personnes qui vont gagner un Xiaomi Mi Band 4. C'est le bracelet. Dans un quart de mile, prendre la sortie 20 Voilà. l'exposition. جو في اكسبليكي للبنات اللي ما يهضروش الفرنسا ولا ما يفهموش، يكونوا في هولندا ولا في البلجيك ولا في شي حاجه ولا في المغرب. راه حتى المغرب الجيريان جو كخوا حتى نتوما تقدروا تكومونديو من اليكسبريس، باسكو هاد الشركه هادي داروا واحد الفوندور اللي كيبيع لهم في اليكسبريس. الو على داكشي تقدروا تكومونديو بارتو، وعندكم ناقص 20 € دو بلوس اكثر من ديك البروموسيون اللي عطيت لكم في الاخر. تا ترومبي اونكور. نو مي سي غراف. 3 fois كيغاتي هذا. arrête de courir. سير شويه. ماي جاد سبحان الله. كيقول لي بليتي حيت كنهضر في التلفزيون، حيت كنهضر في الكاميرا، يبقى دابا انا اللي كنت كنهضر. وي tu m'écoutes pas. t'as expliqué ce que t'as expliqué. بالله مني قلت لكم. المهم البنات اللي ساكنين في اي بلد راه تقدروا تكومونديوه، وغادي نحط لكم لا فيديو باش تشوفوا لاسبيغاتور. الله ديك لاسبيغاتور الله يعمرها سلعه، والله الا زوينه اقسم بالله. ما غاديش نوريكم حاجه اللي خايبه. نو والله الا زعما المليح غادي ينفعكم بزاف. اون بلوس غادي يتقال لكم رخيص بزاف. بالنسبه شنو اخر شنو غنقول لكم. وي واللي كومونداتو من عندي، يعني اللي دازت من عندي وكوموندات ديك لاسبيغاتور، عطاوني واحد الحاجه اخرى، هي تصيفطوا لي في الايميل ديالي، راه تلقاو حتى هو في صندوق الوصف. غادي تصيفطوا لي في الايميل الكود ديالكم باش كومونديتو، يعني ملي كتكوموند نيميرو دو كوموند. فوالا المهم النيميرو دو كوموند ديالكم اللي درتوها في اليكسبريس راه كتبان لكم تما، وخذوها وصيفطوها لي في الايميل. وداك الساعه انا نختار وحده 2 منكم
وغادي يربحوا ديك البغاس لي كونيكتي كيكونيكتي مع التليفون. ديك البغاس اللي عرفتو شاومي دي شاومي مي باوند 4. فوالا. المهم هذا مي باوند 4. المهم انا واخا نبقى مع نهار كل ما يقولهاش هي هذيك. وديك ما علينا غادي تربحوا هذا البغاس هذا اللي كيتكونيكتا مع التليفون. مزيان بزاف بور لي زابيل بور اي حاجه لي ميساج اي حاجه زوين بزاف على البنات. ما علينا غادي داك الساعه نختار جوج منكم صافي باش يربحوه وصيفطوا لي في الايميل ما تنساوش. هذا ما كانوا يلا نمشيو للبحر دابا. لوس انجلوس. Ça c'est Los Angeles. Ça. Comment il s'appelle? On y est où ça? On y est où? Prendre à gauche sur Ouest Exposition. On est à la plage? Pas encore. Subhanallah, le sentiment n'est pas inhéré. Aïe, tout le monde sentiment ربحة. واخا y a pas encore. Non, parce que c'est gris. Normalement, il faut que le soleil soit bleu. Non, qu'aujourd'hui il fait pas beau. Non, t'as pas compris. Là, c'est pas la plage. Regarde la maison يا عاد تبنى عاد واش كان شي كولور ندوى الكولورين. سانتا مونيكا. هاي إلي لا لا بلاج البنات راه هنايا البحر سانتا مونيكا. فوالا سبحان الله غاكي ميامي ماني ميامي بيتش انا شي حاجه مغمن يا با ايسي بيتش. Si, c'est Santa Monica Beach. Ah bon? Pourquoi il est pas écrit? Si, c'est ça. Non, c'est pas écrit. C'est ça, je t'ai dit. سانتا مونيكا مونيكا. الناس اللي عايشين هنا ماشيين غير بالسكن ديالهم نورمال. بوكو كنازن لي صوندال ني ربحها ياك ما دي هجره بور سام. Là, ce boy juste à côté. Regarde, il y a ce boy juste à côté. Ils sont là-bas les trucs de la grande roue et tout. Ah oui, les activités nées. Ils sont là. Tu vois pas en face là? Gros quand même. C'est confiance? C'est confiance là comme les gitans nés en anglais. Si je peux aller là. Bah c'est le parking. Closed. Waouh. توما راه ما فين كاينين ديك الالعاب فين كاينه ديك لاغو هيدا البيضه. Oh, في البحر. Waouh, comment c'est beau ici. Je roulais ici dans GTA, maintenant je roule dans la Waouh, oui, GTA. Waouh, la plage comme il est trop beau. البحر شحال زويون. تراب. Il est blanc. Ah oui, c'est les magasins là que tu m'as montré dans un vidéo la dernière fois. Les magasins اللي دايما نريكيش في فيديو. Je t'ai montré dans GTA, je crois. GTA, jure. Tellement c'est Waouh, il y a un Booba Gump. Oh non, j'hésite maintenant. إنفي البارح كنت في الاخوه في اونيفرسال ستوديو هوليود. قالت لي مالك مخلوعه عمر شفتي داك الشيء ولا؟ باوي عمر شفتو. واصحاب لك ديما كنجي لوس انجلوس ولا؟ جي با كومبري. قالت لك يا ان سول دو لو موند. قالت لك واش عمر شفتي؟ اون بو با. اوكي. قالت لك قال خصها تدورها. Excuse me. راح يجي سير. وياه البنات داكشي اللي كنت كنقول لكم. المهم نسيت كنت كنقول لكم. قالت لي مالكي مخلوعه واش ما عمرك شفتي داكشي. كي سميتو بنادم كي داير غراف زعما راه ما نعرف شنو جايين نديرو فاكونس غير دي جو زعما يونيفرسال ستوديو هنا dans toutes les villes. والله العظيم بحال اللي زعما راه غادي نمشي لفرنسا دابا نمشي نشوفو عادي جدا. رانا ديزني لوند راه عندي حدا الباب زعما بالفهم ديك ساعه الطريق ولا 30 مينوت ولا ما نعرف شحال. ومني كنمشي كاينين دي تروك اللي باقي ما درتهمش. سي فري اون بوكو دو تروك ديزني لوند. عندنا لا كارت ليميتي تبع فولونتي تمشي فوق ما بغيتي نتاع العام كنخلصوا او كنمشيو غير 2 مرات. وكاين بزاف د الحاجات دائما كيكون لاكو ديالها معامره ولا طويله وما كندخلولهاش وباقي حد العام ما شفناهاش. حنا غادي نديرو واو سي غيان سي نورمال. ندير لا سونتا باسكو جو لي ولفي جو كروي ساي اي نكسم باراسول. Je crois pas il y a des trucs là-bas بوغينات باراسولاس. بغينا نكريو زعما هكا في البحر مي جو كخوا با كنشوف الناس خادينهم. بيزا اسكو سي روج و ميم طو سي. المهم هذا ما كاين شي بشر زعما بعض المرات كيبان ماشي هما اللي كيهضروا ولكن السم هو اللي كيهضر. اي والله يعطي لكل واحد اللي محتاج. سي لو جين دو السم. كيقول مراد ملي كنقول له شوف هذه شنو كتقول لي كيقول لي tu comprends pas quoi. سي با elle qui parle سي لو جين دو السم. كيديرها بالفصل ديالو نتاع لو جين دو السم. كنقول له جي سي ميم اللي فيه كيقولوها لي حتى البنات هكا نتوما صحاباتي كلشي كيقولوها لي. يعني كيقولوا لي ما تما والو في لا فيديو يعني
كلشي هو هذاك، كتبارطاجي كتهضري عادي. اولا شي وحده من تلقى ما تعلق تقول لك كضرني في الراس، نقصي لي زيكوتير اختي. الا ما عجبتكش شي خرجي عادي جدا. ما عجبكش هذا الفيديو كتمشي كتساري في اليوتيوب، كاين بزاف ديال اليوتيوبرز هكا كتخرجي من هذا الفيديو وكتمشي لفيديو اخر على حساب انت. ولا كنتي انسانه كالم ممكن يعجبكش الانسان متحمس في الهضره. انا فيا لينيرجي بزاف. واش غدير؟ معليش انا عايشه الحياه ديالي ما مسوقه. والبنات اللي انا عزيزه عندهم راه كيبروفيتيو معايا وكياخذوا فكره. ومني نرجع ان شاء الله نقول لكم كاع الفواياج شحال باش تقاملي، وماشي ضروري يتقام لكم بنفس الطريقه. حنا كنجيو مني كتجيو لامريكا البنات راه كنديروا واحد كغون كونتيتي ديال الفلوس غير لي زاشا. هادي خاصكم تعرفوها نتاع الحوايج، حيت كنعرفوا بلي هنايا الحويجات رخاصين وهذا، وفي فرنسا عندنا حويجات غاليين. الوغ نتوما الا باغيين تجيو تساراو ولوطيل وديكشي راه عادي جدا، يعني تقدروا تخسروا قل منه. يعني ماشي على حساب فين كتاكلوا، على حساب واش كتمشيو للماكدو، واش كتجربوا حاجات اخرين، واش كتمشيو تاكلوا في بلايص اللي غاليين، واش على حساب فين كتاكلوا. يعني اللي يقدر شي واحد كياكل، كاين كل واحد والفلوس ديالو، كل واحد والاخر المرتبه ديالو. يعني كاين اللي غيبغي ياكل غير في داكشي نتاع الهاي كلاس نتاع الناس، ما كاين غير البلا ب 100 اورو ولا شي حاجه اكثر، فهمتوا؟ سينو كاين اللي عادي يقدر ياكل ب 35 اورو 30 اورو 40 اورو، وكاين اللي يقدر ياكل غير ب 18 اورو. هذا على حساب هما عندهم توس ونغو على داكشي كيكون عندهم لي بخي شويه كبير. هذا ما كان حبيباتي. ويلا ندخلوا للبحر نقلبوا على شي بلاصه وندخلوا. واو لا والله كيفكرني غير بالبلاد المرسى، ولكن عرفتو كبير هادشي وعنده مسافه طويله. مي با يقيدوننا مراد chérie, y a pas écrit dans le Bechenkra. Bah y en a pas. Si j'en vois là-bas, il y a plein de trucs. Mais John, ça c'est les poubelles. Attends, vas-y avance. كيقول لك يشوفوا هو داكشي نتاع الكلاس ما كتشوفوها له. سي لون وي. Il faut enlever le chancla. خاصنا نحيدو chanclette. On peut pas marcher comme ça. ايوا. Ah oui. باقي خاصنا نتراو لهيه. هذاك عندكم لهيه نشوفوا الحوانت اللي عندهم لهيه لي ريستورون جو كرو كنظن بزاف د لي ريستورون والالعاب كاينين لهيه كيف كتشوفوا ديك الدوره لهيه. ناري ما قدرش ناخذ التليفون عندي الساك في اليد. المنظر من هنا هكا داير. Viens Zada, on a aller là-bas et on va voir si c'est mieux de ce côté ou de ce côté. OK. Baroucha on est là. C'est quoi? Ça y est. Parce que peut-être là-bas. Ah oui, ici c'est vide on dirait. Là-bas c'est mieux je crois. Parce qu'il y a le parc, oui. Il y a deux parcs. Regardez, je suis de l'autre côté, je crois. Allah. Aïe. هانتوما البنات. هذه كتصايب شي حاجة بالدجاج. طلعنا من هنا باش نشوفوا واش هاد الجهة هاد البحر حسن ولا ديك الجهة من لهيه. واو. كيبيعوا هنا دي سوفونير حتى هنا. Il y a des bagues. On va rester juste à côté. Oui, on va aller à la plage, oui. كاين هنا هاد اللعيبات. Aïe, je me fais rire مخ. Oui, voilà. Il y a même le truc que tu fais à chaque fois à la fête de loge. Aussi manège. Waouh, chérie. Les autres chips, c'est après rouge. Gana Jaron et tout. Rexy à Nart. Il est là celui qui vend sandwich comme ça. Ah, c'est les hot dogs. بيان سورينا لا هادو ماشي حلال. في نيويورك عندهم لي هاد بزاف حلال حتى كيبيعوهم لي مصريين. كنعقل كنا كناكلو بزاف هاد داكا $2 هذا حلال اون بلوس. هنايا لا كنلاحظ عندهم داكشي الحلال كيبيعوهم المكسيكيات. شوف هذا غزوانيتين اون ديغي تي سلابيتا مخ شي شونتور نير جو سي با يسوى. هو هبط السروال كاع شادو غير بيدو ما محتاجش يزيرو. واو لا بلاج لي بلو كوم سا. الجبل هكا كبير من لهيه. واو جادور لا في. يا با تروك باراسول دا. يا با ولدي يا با. نضرب مزيان فيك الشمس. انا ما بغيتش الشمس بزاف على الدري ماشي مزيان. وي ساموي وي مامو ساي. Qu'est-ce qu'il y a ça? Pourquoi tu pleures? On va aller à la plage, d'accord. Regarde GTA. Regarde GTA.
عندهم واحد القهوه اللي كتفكرني بوحده راهي في مارتشيكا في الناظور، وفي وحده اخرى كاينه عندنا في الحسيمه في الكورنيش. يلا حلت جديده زوينه ولكن على هذيك. شوفوا هذا غادي يدير هسام، غادي نديروها مع هسام. واو وي جو مغابيل واحد النهار كان كيلعب سام مع مراد. il va vite شويت شويت ماشي بزاف، ماشي تري ما فيكس يعني صافي ريان. يا سا بور غاني زعما سا بور غاني. شو كينقيو بواحد الحديده تراب. واو لي غرون سيربون مون ديو غزالي استوغو. لي زاتراكسيون وي كاين عندهم لي بخي هنايا. سيلا لا رو 10 par personne. Les deux meilleures, celle-là 10 et l'autre. Par personne. صغرى شويه بار بيرسون ياك لاباس. دابا الا بغينا نديرو انا وسام ومراد هاد الدواره هادي ب 30 اورو. Ils sont pas bien dans leur tête, je crois. Sinon, il y a des trucs pour te faire illimité. Oui, ça on va aller à la plage là maintenant. Arrête de pleurer. Non mais ils sont abusés les prix. نو بزاف البخي، ماشي على 30 اورو لثلاثه، ولكن لا بزاف حيت عندهم ماشي وحده. سي با ان سول شوز، راه بنادم يبغي يدير بزاف د الحاجات. الوغ لو كان داروا واحد البخي ريزونابل. سا سي بور لي بيبي د المليح وقيلا. لا بلاج دا جو كخوا با غاسي نقيدو لنا. سي با يا با كوم المغرب يسي. حتى نيويورك كان عنده ميامي كان عندهم القياطن، كان عندهم باراسول مع ديك جوج كراسه وقيلا، ولا كان عقل. مي ايسي نو يا با في الشو. غنقيم كاع لوط كوتي سي بزاف الشمس. Et aussi l'autre côté c'est plus proche que le parc. Allez viens on va nager à la place. يلا viens. درنا مزيان جينا شفنا. Oh non oui. Thank you. فتح لنا الباب. يلا نمشيو للبحر دابا. عليك يا عم صبار راه كيدير لكم باي باي من هنا. كيعوم بوحديتو سام سمح فيه ما بغاش. خدينا معنا هنايا شيبس لقيتها ليهم ب 4 دولار وخديتها قلت غادي ناكلوهم. ودابا داز عندنا واحد لقيت عنده هاد اللعاب اتو تاتو صابلي اتو، لقيت عنده هاد السطيلات هادو خديتها له. قال لكم 7 دولار خديتها له. فوالا كيدير له صابله هكا بعدا كيتلعب فيه. من بعد غادي نمشي معاه ليه فين كاين يلعبوا ليها، نمشي معاه تما. المهم الجو غزال غير مالوغوزمون ما عندناش باراش مالوغوزمون، مي سي با كراف. غادي نديبانيو بحال هكا نشوفو داك الساعه نمشيو ناكلو عاوتاني. دابا مراد مشى يدخل داك الساعه ندخل انا. سام ما بغاش يدخل باقي لا غادي يدخل معايا. سام كيسكيا اوكي. T'as dit quoi chérie? L'eau elle est trop bonne, la température elle est parfaite. Ouais. Je comprends pas pourquoi ça m'inspire pas confiance. Non parce que les gens. Parce qu'il y a des requins ou. Ah bon? Qu'est-ce que tu racontes? Non je crois juste pas. Il y a des requins à chaque fois là. C'est vrai? ديك ما عندهم هنا بصح اليوم. Pourquoi ils savent pas nager? نو انا خليها الناج مي جوست باسكو تبرونزاني ابخي مرميت فرونتير بحال كيريس فخوا يلفو با. البازو لا اللي شتري وي غبيوطه كبيره. علي توجو بزاف د البنات كيقولوا لي بقيت توري لنا سام. فيان تابي وازو سي لا. بنات مراد عام. المهم قال لكم باللي الماء كيسطي ما عرفتش واش ما تسجلش ولا لا. هاتو سام عرفتش سي مامو كيف الدنيا لا بوش باسكو تا غومبلي الصاص. قلت لكم عجبو الماء وخاف قال على زعما تيا تو مانج با افيك لا ماء. Elle est pas bonne. بحال شي شيبس بالزيت وصافي. مايز يبدلوا. C'est un goût de maïs. وقيله. المهم كدير الجنون هي هكا. ما علينا. هو سام كيلعب. خديت له فاش غادي يتلهى
دوكا بزاف البنات كيدومونديو لي بغاو يشوفوا سام. ها هو وقاعد دي بونجور. En fait, on est arrivé tôt, je crois, tout à l'heure. Parce que là, il y a de plus en plus de gens. Tiens, maman, ouvre la bouche. On va chercher. Vous pas مراد رجعيهم. ما عرفتش واش كيبان لكم. نشوف كيسطي المنظر رائع. لي بارتي ناجي ابخي اون با ناجي نو ماي كوا. البنات راني عومت سام شويه كنشبر فيا. كاين المواج بزاف. كاين المواج بزاف. المهم غادي نحط لكم تليفون هكا في هاد لابوشيت الا بان شي حاجه ما نعرف. غادي نعوم شويه سينو غادي نحط التليفون لموراد وقيلا ما غادي يبان والو. ما عرفتش كنخاف نكون في السكت هذا دابا. وانتو كنشوف يلا هو شي موجه ديال البنات ولكن الجو واعر. كنخاف غيطلع التليفون. واه يا ما بعيد. واحد الجو خطير. واو جو خطير. انا عمت بالشعر ديالي هكا ديال كيف عرفتينو من كل ما يمشوا هذا في الماء البحر وما كنظنش انه يوقع له شي حاجه حيت كنحس برطيطه. ولكن قبل ما خرجت من الدار درت له ديك السيروم تاع لوغيا اللي عطاتني فاطمه. ما عرفتش الصوت واش كيبان لكم مزيان. وانتو كنتمنى الصوره تكون كتبان لكم مزيان. شوفوا معايا. واه يا او ماي جاد. الله ناري. الا مشى لي التليفون قلت لكم الا طار التليفون بعدا شدو هكا في يدي. عيني واه يا ناري قداش المواج. واو خاصني شي تصويرات. ناري يا البنات الجو كيحمق. الماء زوين في الاول مثلج. وإلا مسمياك مرا دخلي. ناري متتالية. المهم لو ربي السلامة. هذه خاصها الوقيف وهذه خاصها علوم واو المنظر غزال البنات. ناري واه شوطتني بداري يا البنات. شوطتني مثل الحارة. والله الا صافي فيديو ديال البحر صافي لا غنطور. كذب عليكم. شوفوا المنظر لهنا. كاين لي زوط الوقيله لهنا. من قبل كندوز في هاد الشنات هاد هو مراد وسام راهم لهيه. محتاجني مراد وقيله. انا خارجه محتاجني مراد. دائما الرجال لا يعرفون فعل شيء لذلك اخي سيكو ما نعرفش شنو قال له مسام يعصقني. Qu'est-ce qu'il y a? Tu veux jouer? C'était bien la plage? C'était bien? T'as bien nagé? T'as bien nagé Sam? J'ai joué avec toi? T'as bien nagé dans l'eau? Il y a des vagues. Tu fais quoi? C'est quoi ça? C'est quelle forme? Hein? C'est quelle forme ça? C'est trop mignon. On fait un château de sable? Viens, on fait un château de sable. البنات شوفوا رجليه الا كيبان لكم عامر بالدم. ما عرفت شنو اللي قطعني داخل. مي ضربت واحد الموجه كبيره. نو توش باسام. ضربت واحد الموجه كبيره. يا بخي داكشي اللي ضربني في رجلي جا معاه
وما عرفت شنو، والله ما عارفه شنو، ولكن راه كنحس به كيضرني بزاف. سي سيغ سيغتان يقص بزاف. وي ديجا هو بزاف سي با كو سا مي الحريق غاير غيحرق بزاف. والله الا جي مال بزاف، اقسم بالله الا جي مال بزاف. سي با سي كوا، واش شي حوت ولا سي با. اي كنموت البنات، كنحس به كيتقنفلا بزاف وكيدار هذا الحريق ما حسيتوش من نهار وليت تما. Non mais vraiment شي حاجه. va mettre dans l'eau de la plage. Le problème c'est pas يمكن c'est pas ici دايتك مال، سي لوت كوتي ici on dirait مني ضربني داك الشيء. ما عرفتش حوت داه الموجه كانت كبيره. جو كخوا سي الحوت ولا شي حوته كبيره ولا شي حجره ولا ما عرفت شنو اللي قلبها الموجه. مي الحجر وقيل ما كيقلبهمش الموجه، كيبقاو مرصبين لتحت. اون توكا هاد الضربه اللي عطاتني بحال اللي تلوات لي رجلي. J'arrive même pas à marcher باش ندير. شفت الفخ هنا ديجا غوغات اللي gonflé. Tu vois il est gonflé là. Sam Ah يا بابا الحبيب. Elle est vraiment en train de souffrir hein. Elle a mal partout dans le pied et dans la jambe. Je sais pas, imagine هادي شي ميكروب مرض. Regarde comment il est bleu, regarde. Je peux pas le toucher en plus, j'ai touché, je souffrais. Attention Sam, attention. Attention Sam. Attention à moi. Aïe, كس كاميرا. Je sais pas ce qu'on va faire là. البنات جينا عند هذا الغيستو هذا اللي كيدير الباربيكيو هنا حدا البحر، على البحر صراحه. الحريق اللي فيه البنات ما نعاود لكمش على داكشي، ما صورت والو. المهم هذا الغيستو هذه غزاله كيدير الباربيكيو. المهم هما لي مونو ديالو بغيت نوري لكم هنايا في هذا المنيو ديالهم واعرين. ولهيه غادي تشوفوا فلاشين ديال مراد اللي هي ايغيلكا. توت كوم دابيتود جو في البارطاجي شي موا اوسي. فلاشين ديالي في المنتدى ديالي، ودخلوا تابوناو عنده البنات وصافي. كاين البنات اللي ما كيفهموش الفرنسيه شويه، كنقول لكم راه زعما الفرنسي ديالو ساهل مال، بالعكس غادي تتعلموا معاه. ايوا المهم عشقنا الباربيكيو الصراحه. هذا هما لي بلا ديالو. البنات حنا كلينا كملنا الحمد لله. الراجل ديالي تكلم عليا شويه، كنتمنى من كل قلبي انه ما يكونش شي حاجه. هضرت مع ماما مسكينه تخوفت لو ما قلت لهاش حسن. كتقول لي مسكينه عندك يكون شي مسمار، حيت معروف دابا في البحر المسامر كيلوحوهم في البحر وهذا. كتقول لي عندك تكون شي حاجه شي خشبه قاصحه وفيها شي مسمار هو اللي ضربك ديك الضربه. باسكو شفتو يمكن كان كيصور مراد والله ما عرفت. المهم يمكن تكونوا شفتو الا بان لكم. عندي تما ديك البلاصه الزرقاء ومني وركت عليها. ايوا البنات كان خاصكم تشوفوني في ديك اللقطه. تدخل في المرمي ورك الخاص باش تصبغ لو بلوني ناري على سقفي. شداتني بحال اللي شديتي لي القلب وخرجتي وبكيتي عليه بحال هكا. مي فريمون ضرتني. انا راه صعيب اسقسيو مراد. انا جو سوي با كيلكان كي غيكا ماشي شي نيشني تشد كان طولتو صغير حرك. مراد لا فيغيتي سي كوا مرميتك شي حاجه. نو جي مال مرميتي لي غاي مال، ولكن ماشي مرميتك لي شوز تكلقي شي حاجه تروح. سي كي في سا مراد quand quelque chose c'est qui pleure moi ou toi? Ah, bien sûr. Oh my god. Tu connais quelque chose. Oh my god, pourquoi tu fais ça? Tu pleures. Pourquoi tu fais ça? Morad c'est toi qui fais oh là là, pourquoi il est là? العساك هو اللي كيضر دائما، هو اللي كيبكي في الدار. Quand tu laisses quelque chose ouvert et après que je me tords le genou. دائما هو اللي العساك وكيكون داز حداها وشافها ملي كيرجع كيدوز فيها بحال شي عمى. دائما يسكوينا في الكنبي مع التلفازه مع الخيار. C'est toi qui laisses les trucs traîner. مع الطبله. Est-ce que tu laisses des trucs? Pas du tout, c'est Sam مع لي جويد سام. Ah oui il faut voir مني كيسطب على لي بوتي جويد. الدار كامله كتشوف كتسمع الصوت ديالو. يا ماما لا والله ما جو سوي كيلكا زعما كتسح وتنبكي. C'est pas vrai. مراد elle dit ça. شوف ملي تلقاو النيف ديالو كيطلع بحال هكا عارفه كيف. Non, c'est la vérité. À chaque fois que tu dis j'ai mal. J'ai mal quand j'ai mal. Tout à l'heure c'était rien, t'avais juste ça se trouve c'est rien. Je crois que c'est vraiment un requin. Je disais que tu rigolais quand je disais que c'était un requin. Elle disait il y a un poisson. Le pire elle était sérieuse quand elle disait il y a un poisson qui me mange. Elle y croyait vraiment je crois. Voilà, qu'est-ce que j'ai senti moi, contre un rocher, non, c'était pas un rocher. Mais le hadir, tu vois,
شنو رجلي شنو اللي حاده واحد الحاجه بحال الحجره قاصحه ولكن ليس. Tu comprends pas, c'est pour ça que j'ai imaginé un petit requin. غاشي ندقنين هذا غاشي ندق الماتيير اي او ميم طو جا دور. ديك الضربه فاش تلويت انا في الموجه باسكو كنت لوا كوميم، وديك الضربه اللي ضربتني انا بها الموجه تلويت، والحجره راه ما عمر تلوى مع الموجه جو كخوا. هنا زرو البداية غير مواد كيما جامي كيكون مع الموجه كنظن. وهادي راه تكون حجره كبيره نيت ماشي شي وحده صغيره. لو كان هرست لي الرجل هذا يكون شي حوته صغيره شي غوكا صغيور باسكو معروف لوس انجلوس راهم هي حداك لي غوكا. على داكشي مرات كان خايف يعوم قبيله الا كاين دي غوكا سي تو با تو الموند ميم كي جيتي هاي دي غوكا الوغ يا في تو سا يا في تو سا الوغ سي سيغ سيرتا يا في دي غوكا. الله يحفظ يا ربي. هادشي اللي خافت ماما قالت لي مسكينه ماما باقي في الدواء ديالها التقليدي. قالت لي دانيلو زيد Après c'était la fin du monde on dirait là. On dirait c'était la fin du monde. هي مراد لو كان شاف ديك الحريق ديالي. لا تافي ان بو. مراد كان غادي يسخف مي فريمون راه ماشي سبان الحريق راه واحد عنده الكويربو ديالو بحال البيبي الطوابع مي فريمون عنده واحد اللحم بحال التصاوير. عنده اللحم ديالو الطوابع كيبقاو فيه في رجلو. ديك الطوابع اللي غادي تلقاو له في رجلو كاملين داز فيهم في الكنابي. الطبله اللي كانت عندي القديمه كانت ثقيله وكان عندها ديك الجناب ماضي حيتها على ودسام. المهم كيبقاو فيه كي فريمون كيبقى يدير او لا لا سي كوا زعما ايوا كومون ما كاين سي t'arrêtes chez pourquoi tu le fais là? Non, je crie sur toi parce que tu laisses traîner des choses. Ah d'accord, tu laisses moi traîner des choses. Quand tu as laissé ouvert la machine à laver, je me suis tordu le genou. La machine à laver, on ne le ferme pas directement. La veille du départ, à un jour du départ, elle a laissé la machine à laver ouverte. J'ai pas vu. Je me suis pris le genou dedans. Il a passe عند الفريغو مشى للفريغو شادا. Le problème il l'a vu ouvert. Mon genou, le problème شنو vraiment mon genou s'était tordu. Mon genou s'était tordu. Pendant 3 jours j'ai eu trop mal. Pendant tout le voyage j'ai eu trop mal. Incroyable. Tu sais qu'est-ce que t'as fait ou pas? T'as fait comme la posette. Elle était ouverte juste un petit peu. Après quand tu es allé à Mermida Hadatas le frigo, si tu l'as bien ouvert, t'as fait. C'est pas drôle. C'est pas drôle. Je suis sûre. Elle laisse tout le temps des trucs comme ça. Tout le temps il y a des pièges. Non, écoute. Je suis sûre mais malبنات اقسم بالله العلي العظيم بالله je suis sûre. كانت هذيك الباب د الماكينه محلوله شويه حتى دابا اللي فكرت على داكشي كنضحك. كانت الماكينه محلوله شويه. C'est-à-dire Oh, elle était genre non. Et alors même si elle ouverte un peu. Après ملي مشى هو للثلاجه ضرب باباها مزيان. يا après ملي ضربات ورجعت مزيان. Oui, c'était ça. Et alors Mais c'est pourquoi tu l'as laissé ouverte un peu? ومن بعد داز فيها بحال Pourquoi tu l'as laissé ouverte un peu? Et tu fais tout le temps le truc comme ça. Pour le méditer, la méditer. Non, c'est comme ça. مرات تفيرمي تقلب ميديتي كدير بحال الماكينه الا سديتوها ديريكت خاصكم. C'est des pièges ça, à chaque fois il y a des pièges. Il y a des trucs. ولكن كان خاصكم تشوفوه ملي ضرب رجلو. كنسمع. لو بروبليم سامي اللي تيدور لك ويا كنت تلوي قلت له صافي الله على الاخر ديالو. انا قلت له صافي الله يرحمه. جي كروي سي سام يصغر خاكشي ناس الله يرحمه. كنسمع الراجل كيدير C'est beau, hein, c'est pas vrai. Regarde le cinéma que t'as fait tout à l'heure là. Un tout petit moment, on l'a vu en plus dans la vidéo. Un tout petit point bleu là, elle était en train de mourir. Elle a dit au début, j'ai mal dans tout le pied. Après j'ai mal à toute la jambe. Après elle est montée de plus en plus haut. Elle est montée de plus en plus haut à chaque fois. Alors qu'elle avait un tout petit point. Elle avait un tout petit point bleu là. j'ai mal. Elle avait un tout petit point bleu. كل الشعر ديالي راه مزيان بالبحر والله العظيم البنات. تكون درت له السيغون كيف قلت لكم. ها انتم ليماج ديالي باقي بلاصتهم حيت واحد البنت قالت لي بلي دارت لي مش واقيلا في المغرب ولا الجزائر. دارت لهم مشات للبحر مشات لا بيسين ولا بحر. دخلت للبحر ولا لا بيسين
تقطع لها الشعر. تصوروا معايا ليميج ديالها تلقاو لها في البحر. تصوروا هي عندها العرس دابا من هنا شهر، باغا تمشي عند فاطمه دير لها ليميج، وعندها بغات حتى يقرب لها العرس باش يبقاو لها صحابنا غادي يمشيو لها عاوتاني. قلت لها راه سي با باغاي، واقيلا دارت لها شي برودوي ماشي زوينه ولا دارت لها غير الاكسجين. حبيبات ديالي دخلنا للدار، يلاه ساليت الدوش ديالي، المهم كملت كل شيء ودابا صافي انا جالسه. يعني يمكن في العشيه دابا شويه نرتاح شويه ونخرجوا ان شاء الله. باغيين نمشيو نشوفوا كيف قلت لكم قبيله المكازا وهذا. المهم ما غاديش نطول عليكم حبيبات ديالي، غادي نقول لكم نشوفكم ان شاء الله غدا. كنتمنى تكونوا دوزتوا معايا وقيته زوينه، كنتمنى يكون عجب لكم الحال. وبالنسبه للحلقات هادو البنات فوق ما درتهم، واحد البنت كتسقسيني على حلقات، ولا كنتي كتسقسيني حبيبه ديالي على هادو نيت، لا كنتي كتسقسيني على هادو كنت خديتهم من حماتي، ماشي شريتهم، كانت عطاتهم لي كادو حماتي. هادو ماشي الذهب ديال البلاكي اور، وكانت عطاتهم لي هادي زمان وما كيكشفوا ما والو. من هادوك اللي كنصور لكم بعض المرات في المارشي كيكونوا بلاكي اور ديالهم زوين، بحالهم كتجيبهم من باغي هادو زوينين البلاكي اور ديالهم. سينو هادو اللي عندي هنايا غير ديال عاديين، هادو ديك دواور عاديين. المهم ما علينا حبيبات ديالي، الا كنتو كتسولوني على هذوك الدواور الاخرين اللي فيهم جوج دواورات توطالين، هذوك ديال الذهب ديال رافينيتي. المهم هذوك خديتهم من الذهبي اللي في المغرب. صافي كيجيب لي الله باللي عندي هنا واحد الرمشه باغا طيح، ولكن راهي في نص الطريق، هي هادي وما عرفتش. وهذا راه خوالي على هذا دغيا كيتحيد هادشي كيبقاش بزاف. المهم ما علينا، يلا وحبيباتي نشوفكم ان شاء الله غدا في فيديو جديده، وكنحماق عليكم وحده بوحده، وكنقول لكم شكرا بزاف على مشاهده الفيديو، شكرا على لي لايك ديالكم، تهلاو لي فراسكم، باي باي.